هاد السيدة قالت لي المهم انت اللي جمعتي 7000 درهم العام، غادي يقول لي منين جاتك؟ والثقة اذن ما كايناش بيناتكم ابنيتي. على الفلوس ابنيتي ديال من راه ديالو، في الاخير ديالك وديالو، لا خلاف بيناتكم. انا بنيتي كنهضر على الوجهيه، النية ما بيناتكم شي شك، ديالك ديالو وديالو ديالك. كتدخلوا نهار الاول بالمعروف كتبقاو بالمعروف، لا طول السنين بالسلامة وطول عمركم، واللي جابها راه غادي يعطيها لك، غاديش يخبيها عليك. ما هضرتش لك على الراجل البخيل. البخيل ما تعاشريه، ما تقوليه، ما تبركي معاه، هي جوج الله يهديه. انا كندوي على الراجل اللي طالقها وكيصرف على ولادو وعلى مراته، كيما جاب الفلوس كيقول لها جا بنت الناس اشنو خصك في الدار، هاكي تقداي. هذا هو الزواج بنيتي بنياتي اللي كبرنا معاه مع والدينا، كان النية دايرينها بيناتهم، واللي جابوا الليل ياكلوه بيناتهم. علاش بنتي انا ديما كنوصيكم كنقول لكم ما تزوجوش جواز المصلحة، تزوجوا جواز النية وجواز المعقول اللي غادي يدوم سنين مع وليداتكم ومع رجالكم.